هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. قبل ما نبداو هاد la vidéo، ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائده. شكرا على المتابعه تاعكم في التيك توك والانستغرام وسناب شات، وشكرا على les abonnés و les j'aime les commentaires تاعكم. نقول لكم الصحة فطوركم وسحوركم، ان شاء الله ما غلبكمش رمضان وعقبتوه مليح. voilà، في هاد la vidéo قلت لكم كي كنت ننزل فيديوهات باللي راح نشارككم واش طيبت في رمضان. هنايا الخبز طاجين، خبز كوشه يعني مخلط. هادو هما الاطباق اللي طيبتهم. ان شاء الله يعجبكم هاد الفيديو. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo اللي تعم الفائده. voilà، نبداو ب la salade. درت كلشي حتى ال thon، ال thon tomate اللي درت لها. voilà، هذه هي، تشهي بزاف بزاف. انا ديما نبدا ب la salade، يعني كل خطره كيفاش، ساعه في القهوه، ساعه حاجه حلوه، ساعه نبدا ب la salade، ساعه نبدا بحاجه مرقه هكايا. voilà، هنايا وصلنا طيبت. هنايا كنت ندير طاجين الزيتون، درت له زروديه بصل، درت له الدجاج، درت له يعني هادوك تاع معدنوس وقزبر et tout. voilà، هنايا حطيته في النار باش نقليه. voilà، هادو هما حوالو اللي درتلو، قطعتهم كامل. وصلنا الفلفل، من داك نديرو في الكوشه، من داك نديرو شوا، من داك نقليه. هنايا كنت نرحي باش ندير هذاك اسمه فريك، شربه فريك. voilà، le robot هذاك اللي قلت لكم شريته مليح بزاف بزاف، يرحي لك rapidement. voilà، هنايا كنت نقلي ثاني في الحوال، درتو على النار. voilà، وهنايا كنت درت بليت البطاطا ودرت لها le thon، وكنت يعني نخلطها باش ندير البوراك. هنايا مازال هنايا درت الفلفل، كاين اللي يحبو في الكوشه، كاين اللي يحبو مقلي، كاين اللي يحبو شوا، كل واحد و le goût تاعو تاع الماكله. بصح كل خطره كيفاش نديرو. هذا هو. هنايا بوراك درتو هكذا les cigares باش نحطو في الفرن. voilà، هذا هو. هنايا خلصتو، تبعوا حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش طاب. هاوليك في الكوشه درت له هذاك ال papier، بصح ما على باليش est-ce que مليح ولا لا. هذه شريتها voilà، بصح le goût تاعها بنين بزاف. هنايا دومونداو لي في الدار les omelettes مع بطاطا مقليه ودرت لهم، بصح ما على باليش est-ce que خرجوا يعني نعرف نطيب les omelettes ولا لا. درتهم هكذا فوق parce que كنت مزروبه شويه لا غالب، بصح خرجوا le goût تاعهم يهبل والشكل تاعهم يشهي. هنايا قطعت هذيك اللي قلت لكم شريتها تاع شيكولا وكامل. voilà، هذا هو الشكل تاعها. غادي نشربها كي مع القهوه، وثاني في السهره كي نحط زلابيه ونحطها قدامي. هنايا هاوليك البوراك كي درت له papier هذاك البوراك، درت له le thon بطاطا et tout. ما عنديش فروماج، نسيت ما شريتش parce que خلاص لي كنت نطيب. voilà، تحمر، انا عجبني كليت منه. هذا هو بوراك تاعي. voilà، هادو هما الاطباق تاعي كل خطره واش نطيب. هنايا درت زلابيه، درت مشروبات. voilà، كنت نهي طابله. voilà، هنايا الفلفل هذاك الحار، مونادا، رايب. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعمل فائده. واللي مازال ما ابوناش واش راه يستنى، فضلا وليس امرا منكم تبعوا حتى الاخر la vidéo، تبعوا القناه تاعي. وثاني عندي القنوات الاخريات راح تلقاو الرابط في صندوق الوصف. نقول لكم تلاقاو في فيديوهات جديدة وأطباق رائعة لذيذة. رمضانيه. صحة فطوركم وصحة رمضانكم وصحة سحوركم. Bye, à la prochaine vidéo.